جيم، عند وجود جنس واحد من أصحاب الفروض. ذا مثلا أصل المسألة كيف يكون مع وجود أحد الزوجين؟ أصل المسألة في ال إذا كان هناك رد هو مقام من لا يرد عليه من أحد الزوجين. خاطر رجال سمطوث، يعني الزوج والزوجة، deux conjoints، وتساوينا عن طريق الرد، هذا وين فقط عن طريق الفرض، أما نغرا فيما سبق. معناتها الحالة يجي جيم إلى قد يون من أصحاب الفرض، يون الجنس، مثلا أذي تغير الأخوات وحلسنت تشقيقين نغ ستماثين سباباس، خوات من جهة الأب، نغ البنات يسيس، نغ يسيس نميس فقط، نغ ثيمات وحدس، نغ وهكذا. ذينا ما هو أصل المسألة؟ هو مقام من لا يرد عليه من أحد الزوجين. ما إلا الزوجة يا إما الثمن 8 نغ 4 حالة الربع، ما إلا الزوج يا إما النصف 2 يا إما الربع 4. من بعد من الميد نكس صاحب، يعني أمور نغ نصيب من الزوج نغ الزوجة، أين ديقران يقسم على عدد الرؤوس، رؤوس أصحاب صاحب الفرض. ولو كان مادام من جنس واحد، لو كان مثلا 5 بنات ابن من جنس واحد، الباقي يقسم على عدد الرؤوس. مالذ الأخوات الشقيقات لانت مثلا 6 في اسمهن تشقيقين، لانت 6، الباقي يقسم على عدد الرؤوس. ماذا يسيس كيف كيف كما سنبين بالأمثلة. أنفذو جيم، الحالة جيم، عند وجود جنس واحد من أصحاب الفروض. أصل المسألة كما شرحنا ما هو؟ هو مقام من لا يرد عليه. ثوري يول ميك خدم تيمسالة طاس يول في ثنت هذه غير مسألة أكيني est-ce que مسألة عادلة نغ مسألة عائلة نغ مسألة قاصرة ردية. وكيما يخدم الحساب الذهني، إذا كان واحد يعرف يحسب، سمحت لي درك مثلا un comptable، expert comptable، يولف يحسب يسهل، نغيون يخدم ديال les maths، دائما يخدم ديال الحساب، يسهل تيفهم. ما إلا ذوياض خير نروح نستويل فلا ما يغامروش، خاطر يغامر يحصل. هذه يروح درجة بدرجة، étape par étape، سهلة. ثم مثلا أدنى المثال الحالة نجيب ماتت عن ثموت مطوث عن زوج وثلاث بنات. ثموت مطوث تجاد أرجازيس أكو 3 يسيس. أتنفرو عادي، أما كي نولف مادام نسن ترى الفرائض نسن الأنصبة. الزوج كم يرث؟ un quart، الربع. لماذا؟ لوجود الفرع الوارثي اللي هنا البنات، ذاك un quart الربع. البنات 3 بنات عندهم الثلثان، deux tiers. علاه؟ لتعددهن وعدم وجود عاصب. يفرى شغل. يلا نحلو أصل المسألة ما هو؟ 4 و3 علاقة تباين، إذن أصل المسألة 12. طيب 12، الربع 12، un quart من 12 شحال؟ 3. deux tiers، ثلثي 12، 8، خاطر 12 fois 2 24 divisé par 3 8، يعني 12 مضروبة في 2 24 مقسومة على 3 8. ولكن توار نحسب عدد الأسهم، 3 و 8 شحال يساوي؟ 11. صافي يقراد الخير يقراد يون ودفي غير 12. لو كان دفي 12، لو كان دفي 12 صافي مسألة عادلة. مادام لو كان دفي 13 المسألة عائلة، لو كان دفي 15 يعني أكثر من 12 المسألة عائلة. مادام تفقد أقل من 12 المسألة قاصرة، المسألة ردية. أثنى نكتب ميم ردية، خاطر كي تقارن 11 اكو 12 يبان المسألة ردية. مادام مسألة ردية ثلق ال classement، إلى كنصنف المسألة هل ترى في إطار الحالة الأولى ألف، نغ في إطار الحالة الثانية ب، نغ في إطار الحالة جيم ثالثة، نغ في إطار الحالة الرابعة اللي هي دال. مادام جنس واحد قلان نصنفها في الحالة الثالثة جيم، والقاعدة نسنيت، القاعدة نعرفها. يلا مقام من الآن الزوج ثلاث بنات، مقام من يرد عليه من لا يرد عليه هو 4، نأخذ 4 نرفعها إلى هنا، هذا هو ألف ميم. ذو قذ أصل المسألة أنسيغ ديك 4 ياكي ذا الربع نبيد المقام، مقام من لا يرد عليه اللي هو ال quatre 4، أرفعناه واعتبرناه هو الأصل المشترك للمسألة. صافي ثريون ونسينا راه قواعد الرد أتيخدم كذاك غادي يحصل دا دا يقيم وشي طبيعي مادام وري غرارة ودي بضرر أحكام الرد يتوقف هنا بشكل طبيعي، يعني 12 عادي. ولكن ترى إذا غدو غفل ذا شو ذا غفل يقول هذا الخير، الخير نيدي يقولان إلا قاس نفضو إلي ورثة إلي زيريتي إلا قاس نفك فرضا وردا باش تريكا وتفغر سي الورثة ما ولا شاك الورثة ياك يا أخي نسفهمي سيد ولاش لا أصحاب الفروض ولا العصبات ولا ذوي الأرحام ذينا أتروح trésor public خزينة العمومية بيت المال، بيت المال ذين قالوا ما إلا ولاش ثورة ساكن ساعة مثلا وقال يموتن ذي الغرفة مثلا جند الخير ذا قرآن أدخدمنا أدقل فلاتنا ذين ما ولاش الورثة direct تداوي الدولة، تداوي الدولة الخزينة العمومية أكا ثورة ذاكي. إذن مقام أصل المسألة في هذه المسألة الردية هو مقام من لا يرد عليه. أنسيغ ديك 4 ياكي ذوا نتفضل المقام كاين الزوج اللي هو 4 4 اعتبرناه أصلا للمسألة. الربع نتاع 4 يساوي 1. اش هاد يقولان 3. تفاهمنا؟ 3 هذه سهلة ماهلة، مادام لان 3 بنات الباقي اللي هو 3 يقسم على عدد الرؤوس في قراي. لان 3 قشيشين 3 divisé par 3، ها 3 divisé par 3 égale 1 للبنت، لكل بنت يعني فرضا وردا. من ناحية المنهجية لازم تقول فرضا وردا، نفكاس la totalité، la totalité. سمحي ثورة ما كنديول مثلا ذا خدام فكانس la paie اكذو rappel، نغ la paie اكذ la prime، اشيني la totalité هاتسان la paie كذا وكذا، ارنوياس la prime كذا وكذا، mais المبلغ الاجمالي هذا هو 10 مليون 20 30 غاشو كيف كيف كذا كذا. شو l'opération نخدم؟ نخدم مثل l'opération raccourcie simplifiée دير نروح مباشرة نفكاياسن نفكاياسن تي اي سي البنات فرضا وردا. أعطينا أو ورثنا البنات عن طريق الفرض وعن طريق الرد بالطريقة المبينة.